العيد مش اللبس الجديد ولا اللحمة ولا انك تتصور جنب الخروف وهو بيتذبح. في ايام بيكون ليها معنى. احنا داخلين على العيد يا عم، بس مش اي عيد، ده عيد الاضحى. انت عارف اتسمى كده ليه؟ لانه نشأ عن تضحية فعلية. عيد بيحكي حكاية كبيرة، حكاية سيدنا ابراهيم لما شاف في المنام انه بيذبح ابنه، وقام وقال لابنه اني ارى في المنام اني اذبحك. موقف صعب، بس الاصعب انه يقوم وينفذه فعلا، وهو مؤمن ان ده امر من ربنا. والغريب في رد ابنه عليه لما قال له: يا ابتي افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين. طاعة وتسليم وثقة مش طبيعية. القصة دي مش مجرد حكاية، دي رسالة ان القرب من ربنا اوقات بيطلب مننا نضحي ونيجي على راحتنا، نضحي بذنب احنا متعلقين بيه، نضحي بعادة بتبعدنا حتى لو بنحبها. فانا عايزك تسأل نفسك بقى، ايه الحاجة اللي محتاج تضحي بيها علشان تقرب؟ وخلي بالك، لسه في فرصة عظيمة قدامك. بيوم واحد بس ممكن تغير كل حاجة، يوم عرفة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة احتسب على الله ان يكفر السنة اللي قبلها والسنة اللي بعده. يعني بيوم واحد ممكن ربنا يمسح بيه ذنوب سنتين. فانت متخيل كل الغلطات اللي عدت والنسيان والتقصير، وكلنا اكيد وقعنا، وكل ده ممكن يتغفر في يوم واحد. ومش بس كده، ده ربنا كمان بينزل في اليوم ده لسماء الدنيا، يغفر ويعتق ويجيب دعوة الداعي. والشيطان واقف يقول اغوتهم طول السنة وربنا غفر لهم في يوم. فما تفوتش اليوم ده يا فهمان، ما تخليش اللحمة تنسيك مغفرة بالحجم ده. صيام يوم بنية نقية وقلب ندمان حقا ممكن يكون سبب في بداية جديدة. وده هو العيد الحقيقي. العيد مش اللبس الجديد ولا اللحمة ولا انك تتصور جنب الخروف وهو بيتذبح. العيد لما قلبك يتولد من اول وجديد، لما تحس انك حاولت حتى ولو بخطوة صغيرة. كل سنة وانت طيب يا فهمان، وكل عيد وانت اقرب واتقى واسعد باذن الله. ما تنساش تشترك في القناة علشان تجهز للي جاي. سلام.